صحو نفيق نوعى. غفلنا كتير متين نسجد سجود الصحو، نجتاز هذه الورطة. مزنوق مش؟ اي والله مزنوق. طيب نوع زنقتك؟ في كمان انواع؟ زنقة 1 زنقة كبرى مزمنة، زنقة 2 زنقة متوسطة، زنقة 3 دي زنقة عادي. انت يا تفيهم. انا والله ما هيتي ما مكفي يعني. ما مكفية؟ بتعرف ترمي طعمية؟ وانا لو لقيت طعمية برميها، ما باكلها في خشمي ده. صح. نعم. ده طلب استنزاق. بل استنزاق، أولا هي استزناق من زنقة يزنق، زنقات، استنزاق مش استزناق. انت لغتك ما لها مزنوقة كده. ها؟ نحن بنتعامل شفوي، ما مش جايز يكون فيها مرض يتنقل لنا يعني. المزنوق بيتعرف من وشه. شو ده؟ مزنوق. انت زول عادي، زول طبيعي. نحن كان بنسجل الناس بمستوى زنقتك دي، كان سجلنا الدنيا دي كلها يا أخي. ها؟ شوف الوجه ده، زنقة واضحة. أنا زول القراية ما قدرت عليها، المذكرات، الرسوم، طلعة الصباح، حصة العصر، حصة المغرب، خليت القراية، خشيت السوق، عرس ما قدرت أعرس. بعد تعب ومجازفة لقيت لي عرس جماعي. كويس. عرست عرس جماعي، الحياة بقت صعبة، بقيت العيشة ذاتها ما قادر عليها. هلا الزنقة ما داير شهادات ولا قراية فوق الجامعة، زنقة خلاص واضحة في الوش كده، واضحة. قلت لي انت من زنق فوق؟ أنا؟ لا يا أخي، أنا من الزناقنة. وأنت من مزانق؟ لا، أنا من زنقات. من زنقات، زنقات، من زنقات. أمرق لسانك؟ زول طبيعي جدا يا أخي. الشوشة. نعم. قلت لي أنت من زنق فوق؟ لا، أنا من الزناقنة. من الزناقنة. زنقات، زنقات كتار يعني، زنقات. بعدين شوف الكمبيوتر ده حل أي زنقة. أوه، هو وصلت زنقات، زنقات. مبروك، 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 اتحليتوا. تم قبولكم. أول خطوة حنمشي لزول اسمه بلة. ده أول خطوة نمشي لزول. اقترح المؤتمر، ده اقتراح بتاع المؤتمر. الزول ده فكي، فكي، نعم فكي، لكن شوفوا، خلوا بالكم، خلوا بالكم تمام. انتوا لازم تغيروا أقوالكم اللي قلتها لنا دي، لازم تزنقوه شوية عشان أموركم تمشي. إن زنقنا دي بمعنى اتفقنا. نتخطى بعيد عن ثروة أو سلطة، نرسم للوطن خرطة، نقاوم كل طمس محو، يكون صوت الوطن أعلى، نشوف تال البلد قبلة، وما نخلي الخلاف سبلة. تأزمنا تشرزمنا. تغزمنا بهذا النحو. متين يا صحو.